سمو الامير، سادتنا، طلبنا مليار ومليار قليل، طلبنا مليار جلال هاي العقل وقحطان وعدنان وهاي السادة والجاويد بديواننا. جرحنا شبير، نسوان تيتمت، جهال هجمت بيوتنا. يابا ابو فاروق الزام 2 مليار. ما يخالف. يا تاريخ. ما يخالف، اقعد السريع. اللي قاعد قبالك ويرضى بهذا. ما يخالف، اسمع من عندي. اليوم احنا السادة بديواننا وامير زبيد بديواننا وكذا بديواننا، طلبنا مليار. سمو الامير، لمونا الموضوع متأزم وجرحنا كبير وولدنا جو التراب وجهالنا تيتمت ونسواننا ترملت. نمشي عليكم الحسين، لموا القضية وجرحنا صيد كبير. احنا قبلنا بالعطوة وقبلنا بالمشي، احنا مو قليلين شر، بس مثل ما قال صالح الزنبور احتوينا الحالة واحترمنا الديرة واحترمنا جاويد الديرة، واحنا نريد تلمون موضوعنا بدون ما يطلع حسنا، وهذا طلبنا.